صباح الخير. احنا على شط البحر في امريكا دلوقتي. المقصود من الفيديو ده ان انا بوري ازاي الشعب الامريكي بيحافظ على بلده. ده الشط، دول الناس قاعدين، الشمسيات قدامكم اهي، ولا في حلل محشي، ولا في ناس بتزبل الشط وترمي زبالة في الشط، ولا ترمي ورق في الشط، ولا الأطفال بتعمل حمام في الشط، ولا ناس مش عارف قاعدة تعمل ايه وتشتم بعض، ولا واحد حاطط كاسيت بصوت عالي جدا، ولا أي شيء. كل الناس محترمة. الرمل قدامكم اهو بيبرق من النظافة، ولا ورقة في الرمل ولا أي شيء في الرمل. كله قاعد محترم، كله قاعد نظيف، محدش بيعمل أي حاجة تضايق حد، كله بيلعب باحترام وأدب، كله نظيف. الباسكت بتاعت الزبالة في كل مكان، الناس بتتمشى في كل مكان مرتاحة، لا حد بيضايق حد ولا يبص لحد ولا يأذي حد. دور الحكومة بقى زرع شجر زي ما انتوا شايفين بالظبط للشعب على البحر، زي ما انتوا شايفين حجم الشجر قد ايه، من ناحية انه يدي منظر جمالي، من ناحية انه ينظف الهواء، لان انتوا عارفين الشجر بيعمل عملية بناء ضوئي لتنظيف الهواء. ده شط البحر في امريكا اهو، وادي الرمل شايفين في منتهى النظافة، ولا ورقة، ولا حد قاعد بحلل محشي، ولا ناس معرفش بتضحك بشكل شكله ايه، ولا ناس حاطة كاسيت مش عارف مشغلة اغاني بيئة شكلها ايه، ولا اي شيء. حبيت بس اوضح لكم ازاي الدول المتحضرة بتعيش. حتى شكل الشمسية نفسها، شايفين الشمسيات في امريكا شكلها ايه؟ شايفين؟